اذا دفعتك هسه شو تسوي؟ راح ادفع السلم، راح انزل. دير بالك، دير بالك. ايش فيها الضوء؟ ايش فيها الضوء؟ يرمش. بدله يا معود كله. الشباب شغالين هنا. هنا راح يساعدنا مثل الواح مسماريه، اضاءه هنا هيك على سواد، هنا يابا وبيها اضاءه. هاي جهة ال bakery، هنا كله مخبوزات وما مخبوزات راح تصير هنا. فيصير section خاص بس للعجين وما عجين والحلويات. وهذا المطبخ الثقيل، هنا مطبخ، هنا راح يصير هنا مطبخ والجهة الثانية مطبخ، فتجي تقعد انت هنا تاكل، الشيف يطبخ لك شغلات مرتبه تجربها. بس هذا مو لل public، يعني ما مفتوح للعامه. هذا الحين نقعد نجرب اكلات، اذا في شيء قوي ممكن نفتح المكان تجون تجربون او ننزلها بيابا. هنا عندنا شيفات جداد نجربهم حتى ننظمهم لل lab، هم يشتغلون يطورون وصفات. فهاي طالب المكونات هو مالته كلها، راح يبدي يشتغل، وهاي ورقة مالته بيها كل ال ingredients اللي يحتاجها. نشوف شغله زين ولا لا، نوظفه بال lab لو ما وظفه. حلو من يجي الشيف يكتب الخطوات مالته حتى لا يتخربط ويرتب كل الشغل مالته، يعني هذا بدايته حلوة، مرتب نظيف، هذه أهم شيء. هسه بدأ يشتغل جيد. يابا تذكرون الشيفات اليابانيين اللي جو عندنا على المطعم تاكاهيسا؟ فهسه دعونا مسوين collaboration مع شيف ثاني، فرايحين نجرب الاكل. اخذنا معنا بلال. ايش يسوي بلال؟ يلا خل نروح. Hi Mika, how are you? ありがとう. Hi, how are you? Chef, how are you? Pleasure seeing you. Thank you. Pleasure, pleasure. Chef. やば. やばい. شو يسوون؟ هذا مطعم، فيجيبون شيف يسوون معاهم تعاون، يسوون منيو هيك صغير ويدعون ناس يجون يجربون هذا المنيو. فاليوم مسوين هذا التعاون، جينا نجرب الاكلات مالتهم. انا ما ادري يخبطون، بس كلها سوالف نيه. Chef Isa, how are you? ありがとう. Not やばい. You make this one lamb shank? سويت القوزي؟ Lamb shank you make? You make sushi lamb shank? قبل ما نبلش، هذا بدون الكحول، بدون كحول، راح نجربه. عندهم مخططات عصير مال عنب، بس nice، طيب. نكهة سمك قوية، بس بعدين تجيك chili، coriander، ما اعرف شنو، ملاعب عدلها. هذا شفتون يسوي الطبق مالته همينه، يسوي quenelle. تذكرون سوينا challenge بيابا؟ يخليها فوق الاطباق مالته، nice. طبعا هذا عندهم يوزو، واللي هو مثل الليمون، هاي ليموناي، ليموناي هاي باع برشها، ليموناي يابانية، ورجع يحطها فوقها هيك تنطي مثل النكهة، مثل نكهة النارنج عبالك. يلا حط. اي لا، ماكو، خلاص ماكو. هسه بعد راح يفتش هسه بهالخشبايه. This is not yuzu. Not yuzu? Somsa. Somsa. Yeah. What is the difference? This is from Thailand. From Thailand. Oh, sorry chef. قال لنا هاي مو يوزو، هاي سمسة، تختلف عن اليوزو. あ、切ります。 ايوه، بسم الله. Nice. حموضة الخل مع coconut رهيبة. اشتغل الثرم هسه كله ني، ولا احد يقول لي ليش بدون كفوف. يا اخي الكفوف اوسخ شيء بالدنيا. ايديه نظيفه، كل شوية يغسل. هاي هنا ال tap، كل شوية يغسل ايده ويشتغل، يغسل ايده ويمسح ويشتغل. حجي ما احكي لك، هذا خل اشيله بس دقيقة، ما تفلش. ما احكي لك كلش، ما هذا كبد السمك. Oh, nice. Sweetness. حلاوة. يقول لك بلال كلفت شغله انصمت، يقول كلش حاده. بسم الله. これぐらいまで。 اه طيب، هذا هدية طيبة. هذا شبنت مقلى فوقها، عجبني حموضة. هذا إلى حد الآن أقوى واحد. هنا أول شيء سلق بصل أخضر، ذاك خلاه بالصحن، وهنا هسه خلى السمك لما هيك يسلقه، يعني ما يطول، ثواني، تقليبه سريعة، ها شاله، بس تصير دافية. نجربها. يقول لك هذا الطبق القتال مالتهم، بسم الله، اختصاصهم. بسم الله، شوية soya sauce. ما يحب سوشي، سوشي جدا طيب. شبعنا بس لازم ناكل. هاي من وين تنكل ما ادري، بس راح ناخذ من هنا شويه شويه من هذا الفوم، نزل من عنده. بسم الله. طيبه، هي طعم coconut. اوف، spicy spicy حيل، بس ال coconut وال scallops والهذا طيبه. يعني هسه اذا اخمط لي خاشوقه من هنا، احد يقول لي لا؟ هاي الخاشوقه يمي، طب اخمطها، ما حد يباوع. عمي، هذا watermelon ياباني كلش طيب. تذكرون هذا العلج الياباني الصغير مال البطيخ؟ طعم عصير، nice. شو اسولف لك، هاي بيضة لازم نخفقها هيك. هلا بيك. اوه، this is the mushroom. هذا الفراية الموجودة جوا هنا. نخبطها الهاي ونطمس بطنها اللحماية مع الترفلاية هذه. الله، حطها هنا، بعدين بسم الله. Nice. بسم الله، هذا راح نجربه. الصوص ما راح اقدر اجربه لان ثخنوه بالدم، ما ناكل دم، فراح ناكل بس اللحمايه مال الستيك بدون صوص. لحمايه يابانيه رهيبه، صوص ما نعرف شلون. جرب هاي الكيكه، راح اكلها بيدي يعني. طيبه، معاها شاي ياباني. لا لا. كيكه طيب. خلصنا، تمت العملية بنجاح. تكلفة هذه الوجبات 3000 درهم، تقريبا 1000 دولار. شكرا.